अभी मैं तिलावत कलाम पाक के लिए दावत दूंगा जामिया कासिम दर्जा खामसा के तालिब इल्म भाई मोहम्मद अमीर हमजा साहब को तो माइक पर तशरीफ लाएं और तिलावत कलाम पाक से हमारे रुझान को मुनव्वर وسيق الذين كفروا إلى جهنم وسيق الذين كفروا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق
وقضي